يا صاحبي، بتعرف شو أصعب من إنك تلاقي حدا يحبك؟ الأصعب إنك تلاقي حدا يضل يحبك بكل حالاتك، بكل تقلباتك، بضحكاتك، بسكوتك، بعصبيتك، حتى بضعفك. الناس كتار اللي بيجوا متحمسين ليرفعوك لفوق، بس صدقني يا صاحبي، أول ما بتتعب بينسحبوا كأنك ما كنت. وكتار للأسف، إلا شخص واحد بيمشي معك العمر كله، ما بيمل ولا بيكل، بيقعد جنبك وانت ساكت، بيتحملك رغم كل عواصفك، ما بيهرب من شتائك وما بيفتنه ربيع غيرك أبدا. هذا الشخص، اسمح لي أقول لك يا صاحبي، حقيقة مو خيال، بس في عنده معجزة موجودة بقلبه، معجزة حقيقية هي اسمها البقاء. البقاء هو معجزة حقيقية، مو بس إنه حدا يحبك بجنون، لا، إنه يضل معك ويختارك بكل يوم، بكل مزاج، بكل فصل من فصولك. هي هي المعجزة، معجزة البقاء. لهيك يا صاحبي تمسك باللي عم بيشوفك بزحمة الدنيا وعم بيقول بقلبه هو بكفي، هو وبس. ودمتم في حفظ الله ورعايته.